مجددا اليوم نتكلموا على لاسوسياسيون دي ديبول إليمونتير ار ال اي سي نتاع لو ريزيستانس نتاع الاندكتونس و تاع الكوندنساتور. داخل نبداو باول حاجه اسوسياسيون دي ريزيستانس. توجور نبداو اون سيري وبعدين نهضروا على اون باراليل. باغ اكزومبل عندنا ان انصومبل دي ريزيستانس راهم مركبين اون سيري ياخي. دونك نجيو نحسبوا في الاي تاعهم قلنا توجور الاي يكون كونستانت في السيري كو سوا يكونوا دي ريزيستانس يكونوا دي اندكتونس ولا يكونوا دي كوندنساتور توجور الاي يكون كونستانت. هذه باينه. والاي قلنا يكونوا في الأون سيري قلنا توجور الاو يساوي لا سوم دي طونسيون دو شاك ديبول. باغ اكزومبل عندنا 3 ديبول اللي هما 3 ريزيستانس. دونك الاو تاع لو سيركوي ايغالا لا طونسيون تاع لا ريزيستانس الاولى نزيدوا لها لا طونسيون تاع لا ريزيستانس دوزيام ونزيدوا لها لا طونسيون تاع لا ريزيستانس تخوازيام. على بالنا بلي او ار égale la loi d'Ohm, loi de Ohm égale RA fois I, R2 fois I, R3 fois I. donc كل وحده يعني تساوي المقاومه تاعها ضرب التيار اللي يدخل فيها. علاش درنا نفس الاي؟ باسكو الاي ثابت، التيار اللي يدخل فيها ضرب المقاومه تاعها. مي التيار ثابت في السيركوي كامل هو نفسه لبيها درنا نفس الاي يا اخي. نفس الاي راه يدخل في شاك ديبول، مي الار تتبدل، كل وحده عندها الار تاعها. يعني ندو عامل مشترك اللي هو الاي باسكو راه مشترك كامل فيهم ثلاثه، ار اي بلس ار 2 بلس ار 3. هذه واش تمثل لنا ار ايكيفالونت. دونك اي اون جينيرال تاع لو سيركوي ايغال ار ايكيفالونت فوا اي. هذه هي كيفاش نحسبوا لا طونسيون في السيركوي كي كنا اون سيري كي تكون عندنا دي ريزيستانس ان انسومبل دي ريزيستانس. دونك نروحو نشوفو اون باراليل كي يكون عندنا دي ريزيستانس اون باراليل واش نديرو. فوالا اون باراليل هضرنا في الفيديو تاعنا المره اللي فاتت قلنا بلي كي يكونوا دي ديبول اون باراليل الاو لا طونسيون يكون توجور كونستانت. باغ كونطخ لو اي كنا لا سوم دي كورون la somme de courant entrant égale la somme du courant sortant, يعني égale la somme des courants. donc الاي ا دونك نجبدوها بلا لوا دوم. منيش جبدناها عندنا باغ اكزومبل هنا لو اي ا على بالنا بلي لا لوا دوم واش يقول. باغ اكزومبل لو اي تاع الاولانيه يساوي ار ا فوا اي ا. دونك هذا اي ا كيفاش نجبدوه؟ IA égale à IA fois RA. Oui, pour la première. La deuxième, par exemple, I2 égale R2 هذا la loi d'Ohm fois I2. هنا باش نجبدو هذه منين خرجت لنا يا اخي. دونك هنا كنا نجبدو I2 égale U2 على R2. فوالا. دونك هنا I2 والاي ا هما نفسهم باسكو او سي كونستون، قلنا بلي الاو ثابت. دونك سي بور صا هذه خرجتنا كيما هكا. يعني كل وحده درنا لها لا لوا دوم تاعها. مادام هادو قلنا بلي الاي ثابت الوغ ندو لا ميم فالور. يعني دونك خرجوا او عامل مشترك تخرج لنا واحد على ار ا بلس واحد على ار 2 بلس واحد على ار 3. دونك هادو كامل لا سوم تاعهم تعطينا 1 سور ار ايكيفالونت. وهذا هو لا لوا جينيرال كيفاش نحسبوا الاي كي يكون عندنا انصومبل دي ريزيستانس اون باراليل. يعني الاو كونستون مي الاي ماشي كونستون. يعني كيفاش نجبدوه هاد لا ريلاسيون. هنا باغ كونطخ هنا الاي كونستون مي الاو ماشي كونستون، نحوسو عليه نجبدو ليه بهاد لا ريلاسيون. هذا فيما يخص لاسوسياسيون دي ديبول دي ريزيستانس اون سيري اون باراليل. دونك نروحو لاسوسياسيون دي زاندكتونس. حنا نعرفوا بلي القانون تاع لا طونسيون او بورن دان اندكتونس ايكال الذاتيه تاعها نضربوها في لا ديريفي تاع لو كورون بارابور او طون. فوالا. دونك في موان في بي ليسونسيال قلنا اون سيري توجور الاي يكون كونستون ثابت، مي الاو هو اللي يتبدلنا ايكال لا طونسيون ايكال لا سوم دي طونسيون او بورن دو شاك ديبول. دونك في ا موان في بي هي لا طونسيون تاع كامل لو سيركوي ايكال في ا بلس في 2 بلس في 3
باغ اكزومبل عندنا 3 انديكتونس راهم اون سيري، دونك كل وحده نديرو لها لا لوا تاعها. ال ا فوا دي اي فوا دي تي، دي اي فوا تي تي هو نفسه باسكو لو اي راه كونستون يتبدلش. دونك ال ا بلس ال 2 بلس ال 3 نديرو عامل مشترك دلتا اي سور دلتا تي، دونك تساوي ال ايكيفالنت فوا دلتا تي فوا دلتا تي فوا على دلتا تي. هنا كيفاش نحسبو لا طونسيون لا طونسيون دو سيركوي كي يكونوا لنا لي زانديكتونس اون سيري، مي كي يكونوا لنا اون باراليل واش نديرو؟ دونك على بالنا بلي او توجور ثابت مي الاي يتبدل، دونك يساوي لنا لا سوم كورون الاولاني يساوي لا سوم دي كورون سورتون. كي نديرو لها هذه الاشتقاق تساوي الاشتقاق تاع هذا بارابور او طون زائد الاشتقاق تاع هذا بارابور او طون زائد الاشتقاق تاع هذا بارابور او طون. يعني من هنا نجبدو هاد لا ريلاسيون، يعني كي نجبدو دلتا اي سور دلتا تي ايكالا يو ال سور ال، يعني ايكالا يو سور ال. على بالنا بلي اليو هو نفسه ما يتبدلش، اللي هو الفي ا موان في بي. في ا موان في بي ولا نقولو في ا بي، نقولو يو ا بي، ستادير لا طونسيون تاع كامل السيركوي. على بالنا بلي الباراليل تكون نفسهم، سي بور سا نديرو هنايا في ا موان في بي شغل يو ا بي سور ال ا بلس يو ا بي سور ال 2 اي ا بي سور ال 3. يعني هذا كشغل استخدمنا هاد لا لوا ومنه خرجنا دلتا اي سور دلتا تي يساوي يو سور ال اللي هي في ا موان في بي سور ال. فوالا دونك هنا نجبدو في ا موان في بي عامل مشترك تساوي ال ا واحد على ال ا زائد واحد على ال 2 زائد واحد على ال 3. فوالا يعني تساوينا في ا موان في بي فوا ال واحد على ال ايكيفالونت. مي هنا لقينا لا ديريفي تاع الاي، مي حنا نحوسو على الاي. كي نحوسو على الاي نديرو الانتيغرال تاع هاد لو ريزولطا اللي لقيناها، نلقاو الاو كيفاش نحسبو الاي لو كورون كي يكونوا لنا لي زانديكتونس اون باراليل. باتنا لا ديرنيير ديبول سي اسوسياسيون دي ديبول اللي هما لي كوندونساتور. نشوفوا لي لوا تاعها. دوك لاسوسياسيون دي كوندونساتور على بالنا في بي توجور في السيري كلنا لو كورون كونستون، تما واش نحوسو على لا طونسيون تاع السيركوي. على بالنا بلي لا طونسيون او بور دان كوندونساتور ايغال 1 sur c l'intégrale تاع u par rapport au temps. Voilà, donc I égale à la somme des tensions au bord de chaque condensateur. Par exemple, on a 3 condensateurs, donc la tension égale la somme la tension de chaque condensateur. Voilà, l'oula نديرو القانون تاعها 1 sur C1 pour l'intégrale de U de T plus 1 sur C2 l'intégrale E de T plus 1 sur C3 l'intégrale de E de T. Donc هذا كامل راه مشترك، هذا الانتيغرال دونك خرجوه مشترك 1 sur C1 plus 1 sur C2 plus 1 sur C3 هذه تعطينا 1 sur C équivalente. هذا هو لا لوا جينيرال باش نحسبوا لا طونسيون دو سيركوي كي تكون لنا اون سيري. دونك نروحو اون باراليل يكون لنا لا طونسيون يكون لنا كونستون. دونك واش نحوسو كي يكون لا طونسيون كونستون راح نحوسو على الاي. دونك اي ايغال لا سوم دي كورون. دونك كل وحده نديرو لها لا لوا تاعها في الاي كيفاش نحسبوه اللي يكون داخل دون كوندونساتور يساوي سي 1 في لا ديريفي تاع الاو. دونك على بالنا بالاو هو لو ميم، دونك يبقى لو ميم. دونك سي 1 بلس سي 2 بلس 3 تعطينا سي ايكيفالونت. هذه لو ميم خرجوها مشتركه. دونك هذا هو لا لوا كيفاش نجبدو لو كورون كي يكونوا الكوندونساتور اون باراليل. شوفوا عليها مليح. دونك هذا فيما يخص l'association des pôles élémentaires des résistances et des inductances et des condensateurs. تعرفنا على les caractéristiques des dipôles, les associations des dipôles في هذا الفيديو. تعرفنا على الريجيم كونتيني، الريجيم كونتيني ولا نقولوا له الريجيم بيرماننت المستمر. دونك نشوفوا في الفيديو الجاي ندخلوا في ليسونسيال سي لو ريجيم سينوزيدال.